What's your name? شو اسمك عم تقول لك؟ نعم. قل شو اسمك؟ What's your name? سلسلة. What about you? آلاء. هذا هذا حسين. حسين. انت شو اسمك؟ حرام منظره قعد شي 3 اشهر بالمستشفى، منظره رهيب. مهدي تعال الا بدي يصوروك، تعال حبيبي تعال. لا تعال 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 شوي مهدي، تعال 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 فرجيني، تعال حبيبي. لا رجع ام عينات. Oh goodness. هي كل بالعنقودية طلعت فيها. And the lady here helped him. It was burning. It was not. Didn't explode. عملوا له تجميل كمان. And then there is a plastic surgery on it. It wasn't like this. كان يحترق من ورا مش عارف يعني. He was getting burned and he didn't know. But كان نايم على الحشيش هو مش عارف يا حرام، شو فكر انه عم يعصوا شيء، وانا مش منتبه. هلا انا قاعده بالمحل يطلع وينزل يطلع وينزل، اللي هو كان حسيت من ورا عم يطلع منه نار، دغري شلحت له قميصه. منظر بقى رهيب هسه ولا شيء صار منيح. ايه لا منيح، now he's better. عملوا له عمليه بكرديان. Ask him does it hurt anymore? سلامتك حبيبي مهدي. بدي يسافروه على المانيا. عم يوجعك شيء؟ مرحبا كيفك؟ مطرح الحرق ولا خلص صار عادي؟ صار عادي. سافرنا المانيا.